اهلا وسهلا. الرحمن الرحيم وربعه. كل عام وانت بخير يا حبيبي، يا هلا وسهلا. يا عمري، عساك طيب. الله يسلمك. بشرب. يا ولد انت تفضل. مطيح انت. عشان ما نقطع الموضوع، حمادة بس تجلس. شبو ما شبو. يدري ما يدري ما يدري. حمادة. احنا نسولف، لا تخرب المحور، تعال. طب انا سلم ما سويت شيء. لا تخرب ولا تسلم ولا شيء. وصقعت. حمادة. ما تدري يعني. الله يرحم والدك يا حمادة، تراها قاعد. سعود شوي بس، تفضل. تعال هنا حمادة. لا بنروح عندنا. نكمل. والله ما تروح، تعال. والله نروح عندنا بروفه. والله تجي ان شاء الله وديني خلاص على عبود، طلع عبود. عندنا بروفه والله. خلوه ما يبغى، ما اللي ما يبغى يجلس خلوه عادي كيف. لا لا نواف، عندنا بروفه بس يا حبيبي. ما قلت شيء. ابي اسالك عن محاور انا مالي دخل يا حبيبي، محاور ايش؟ محاور البث، تصويرك. انا الحين بث. بث. ها؟ انا الحين بث. بالله. أجل انا جاي هنا اسولف ولا؟ داخل معنا هنا باي حق؟ حماد الله يرحم دخل معنا والديك. احنا. طيب حاول إنك حمادة تطلع انت حبيبي، وعبد الله. حمادة حبيبي تجلس ولا تطلع عادي؟ عبد الله سعود. اطلع برا. معك حق. لا لا بنمشي، لا بنمشي بنمشي. امون عليك، امون عليك. بنمشي. تجلس ولا تطلع؟ خلاص. يا اخوان ابغى اجلس بس اللي يطلعونا ما تشوف. يا ولد اطلع. اجلس، خله مسعود عادي، خله. عندنا الله بروفة يرحم والله. والديك. واذا هذا سر بيننا. لا لا عادي عادي، تعال عبد الله. لا لا هذا الحين بس فقره. عندنا بروفه. لا تعال تسوي اجلس مسكين. اجلس. يمزح يمزح يا نواف. اجلس. يا مسلم عندنا بروفه يا عبد الله، ايش المسخره ذي؟ بيجيك يا حمادة، بيجيك. والله بغيت تجبه. خلوهم. ايوه كمل تفضل. امزح يا ولد. انا اشوف يعني ان الانسان رفع عن نفسه شوي.